عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نقدم لكم طريقة تحضير جبن كريمي بمكونات موجودة في كل بيت، طريقة سهلة إن شاء الله تجربوها وتنال إعجابكم. نبداو إن شاء الله. عندنا هنا قطعة تاع جبن، هنا رشة ملح ورشة تاع سكر، هنا عندي ملعقة صغيرة من الخل أبيض، هنا هذا حليب فنجان، قيس فنجان حليب، نفيضوه ونخليوه حتى يبرد يولينا دافي ونستعملوه. ملعقة تاع الخل. هنا عندي أقل من نصف كاس زيت. حطوا المكونات كل مع بعضها هكا. بحيث نحلوها نخلطوها بالبرا بالخلاط الكهربائي. الجبن تاعنا هاو كيفاه يجي. نفرغو في البول ونرجع لكم. الجبن تاعنا الكريمي هاو كيفاه جا. طريقة سهلة، مكونات موجودة في كل بيت وتجينا كمية ما شاء الله، أفضل ما تشريوه من الأسواق غالي، اعملوه في المنزل وحدكم. نتمنى يا ربي تجربوا الوصفة وتنال إعجابكم. اشتركوا لي في القناة باش يوصلكم جديد اللي نحطو إيجاب للفيديو. سلام عليكم.